فتحي معتوق هذايا باش نبداو بالتدقيق. سامحني، فما حاجة مش منطقيه، انا تو ماهيش داخله مخي. انت كذا سي حمادي قال لك هرب معتوق، باهي. اي. وانت فقت به كذا تصدم، عاود قول لك هرب واحد اخر. لا، حاضر، je suis mis dans l'engrenage. لا، ما عادش، يا تقدم يا تزقر تخرج من البلاد. فهمتني؟ بقاو الشخص هذايا اللي هربته اسمه فتحي معتوق، اللي جابه لي لتونس، جابوا نجيب القروي في سيارته حتى بحذا القبة نتاع المنزه، من استاد المنزه، هبطوا غادي مع حمادي وجاني الكرهبتي، هزيت الراجل ومشيت لقلعه السنين. في الليل روحت، يتعدى في ال téléjournal سي فتحي معتوق اللي كان بجنبي، d'accord؟ واضح. تسكرت الدنيا قدامي، donc لازمني نمشي نلتحق بالدهماني وننسى تونس وننسى حمادي، d'accord؟ بعد مده حمادي وسيلي حاجتي بيك اكيد، عندي زوز اخرين هذوما تابعين الشبكة هذيا واحد. قلت له حمادي راك باصيتني المرة الاخرى، جبت لي واحد مع قنبلة موقوته وانا وحلت معاكم، donc ايش نعمل؟ قال لي هذايا هذوما اللي معاه، وما تقعدش اني كل مرة باش تعمل لي انت واحد مخرار مرار تاع تهريب. راه الاولى اذا كنت عديت discrètement، الثانية ما تعديش واحد، الثالثة سي مشينا الناس الكل. قال لي صاحبي نوعدك هذه اخر مرة. قلت له ما تعرف كيفاش توصلهم لي لقلعه السنين، انا ما نهزمش. شكون يوصلهم؟ يوصلهم سي الهادي الغالي اللي هو الشوفير نتاع حمادي الجبالي، وتو يظل مستشار ولا كلهم ولا شخصيات في البلاد هذه، فهمتني؟ بالرسمي هذه الحقيقة. اي نكملوا. قلت حاجة كده؟ لا لا لا، ثبت يا خويا كلامي. مش انا نضحك. هي هذيك الدنيا. حسيلو سي الهادي الغالي يوصل، شكون يوصل؟ يوصل سي محمد الشملي وعبد المجيد الميلي من قلعة السنان من ال village بكرهبتي وقتها نهزم انا العين وداي والواحد. quelques semaines plus tard يصير 7 نوفمبر ونلقى روحي موقوف. شنو هي الحكاية؟ وقعت مداهمة دار زياد الدولاتلي في شيرة مرناك، ويشدوا مجموعة تابعه لحركة الاتجاه الاسلامي. ثرنتو ساعة بفتك بالحديث اللي حمادي جبالي وصالح كركر يغادروا تونس نهار 26 اكتوبر 1987 في باخرة الحبيب، متنكرين في أزياء من ضباط الديوانة. ديوانة مخترقة. دي كلها مخترقة. لبسوا ديوانة وهربوا. وكلمني حمادي قال لي راني في مارسيل، راني جيت البارح وكذا، أنا وصالح وغيره. donc تقول سي حمادي كي مشى وارتحت من وجهه وتهنيت وفات الحكاية، لكن سي حمادي يمد الوثائق الهوية نتاعي لسي زياد الدولاتلي ولا يستعمل فيهم سي زياد الدولاتلي. كي صارت مداهمة لدار سي زياد الدولاتلي، هزوه وقربزوا. كي جا هابط من الكرهبه نتاع البوليسيه يطايش البطاقة نتاعي، contrôle، جاو هزوها المديرة من الدولة كان à l'époque سي جيبوا هذه في تعرف جماعة الدين الاسلامي، في تعرف كذا، ما نعرفش حتى حد. انا الحق نتاع ربي انكرت، ما نعرفهمش هذوما، ما عنديش حتى دخل بالجماعة الاتجاه الاسلامي، وهذاك ما صورته معناتها c'est un recherché موجودة في الجرايد في الحدود، وبحكم انا نمشي ونجي على الحدود ريته عادي. قال لي باهي ها باش معاك محاولة اخرى، دور للشباك، دخل واحد، قالت لفت انا للحيط، شكون هذايا؟ قالوا الدكتور صاحبي. صاحبي شنو؟ صاحبي العامل. منين؟ من دهمين، ايش عمل؟ كذا كذا كذا. انا الصوت كان واطي شوي، لكن كي تلفت على غراده لقيته سي الهادي الغالي الشوفير نتاع حمادي. باب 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 سي تعرف طاح لي الهوي ما فيش، كيما نقول له جات سبني بيك عليك كذا. قلت له شوف لا تعيط لا تسب لا تعمل، وفي الحديث طير الحر اذا كان حصل لي ما عادش يفرفت، تعطيني دبوزه ماء. قالوا جيبوا دبوزه ماء وقهوة. بدا ما تسهلنيش تو نكلمك.